يا اخوان في مشكلة كبيرة وخطيرة منتشرة بين البيوت والمجتمعات واشوف الناس ساكتين عنها، وانا بتكلم عنها لان كثرت علي الرسائل خاصة من رمضان الى اليوم. يا اخواني، بنات وصلت اعمارهم 38 و40 سنة ما زالوا ابكار في بيوت اهلهم، ورب الكعبة انهم يقولون اعمارنا فوق 40 ما حد خذهم، من غير طبعا المطلقات اللي في العشرينات والثلاثين البيوت مليانة ما حد خذهم. وشباب في بالي وصلت اعمارهم 30 سنة يسيرون ومتسدحين في الشقق عيال يتزوجوا. طبعا كلكم بتقولون بسبب غلاء المهور والتكاليف والمشاكل والخوف، وتعددوا الاسباب اللي انا خابرها، وانا اقول لكم صح، لكن في سبب يا اخواني يمكنكم غافلين عنه وهو مهم ترى، وهو انعدام التكافل الاجتماعي اللي كان موجود زمان ايام ابائنا واجدادنا. من اول ما كان الرجال يرضى ان اخوانه عندهم بنات عزيم حد خذهم يتركهم، ومن اول كانوا النسوان اللي فيهم خير ما يرضون ان اخوانهم ولا لحمهم دمهم عندهم بنات مزاويج ولا حد خذهم يسكتون عنهم. الواجب على الرجال لا شاف عند اخوانه بنات اما زوجهم عياله ولا سعى في تزويجهم ولا دل عليهم. وايضا المراه اذا درت ان اختها ولا اخوها عنده بنات مزاويج ما حد خذهم انها تسعى في تزويجهم ولا تدل عليهم ولا تزوج عيالهم.